السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشاهدوا الفيديو تاع اليوم هو على هذه الخاصة مثلا بأنبوبة الغاز أو والطابونة أو الكوشة، أو لازمنا من هادو نشريو زوج، وحدة نحطوها في الطابونة والثانية نحطوها في مثلا في أنبوبة الغاز باه يشدنا مليح التويو وما نخافوش انه يتنحى. والشيء المليح في هذه انه تاع من قبل كنا نشريوها نركبوها مثلا، parce que هذه تزيد وتنقص باش تجينا على قيس ال tuyau، كاين tuyau رقيق وكاين خشين، كنا نركبوها نزيدو ونقصو بالتورنوفيس. اما هذه دركا رانا منها بعدا ما نسحقو لا تورنوفيس لا والو، منها نزيدو منها نقصو. هذا هو الفيديو. سلام.